هو المثل كيقول الفياق بكري بالذهب مشري. وكاين الناس اللي كتفكر بلي ان زعما الا فقتي بكري راه غتجبر الذهب، ولا ديك الفياق بكري غتشريه بالذهب. خلاصه من هادشي هذا ماشي هو انك تشريه بالذهب ولا لا، وانك كتنوض كتشوف واحد النعمة الله وكتعيش النهار ديالك طبيعي، وكتحس بالنهار ديالك كيفاش عامل، وكتستنشق ديك الهواء اللي كيكون باقي هو طبيعي 100%، ما ملوثش بهاد التلوث هاد البيئة. والصباح كيكون عنده واحد الطعم خاص، انك تشوف شروق الشمس، انك تشوف الضوء الله كيفاش كيطلع، كتكون واحد السكينة في الصباح. علاش هو الانسان مزيان في الصباح ينوض باش يصلي الفجر؟ باش كينوض شي واحد يصلي الفجر كتكون كتنزل واحد السكينة ديال الله سبحانه وتعالى. فهمتوا؟ هذا هو المعنى ديال الفياق بكري بالذهب بشري. السلام عليكم.